عارف ايه اللي بيجمع بين براند عطور في الرياض ومحل ملابس في فيصل وشاب لسه بيبدأ شوبيفاي من اوضته؟ التلاتة بيعملوا نفس الجريمة وبيرجعوا يعيطوا ويقولوا السوق نايم، الخوارزميات ضدنا، المنافسة حرقتنا. لا يا بطل، لا السوق نايم ولا الجن الازرق له دعوة بيك. انت اللي فاكر ان البيع انك ترمي صورتين والسعر في وش الزبون. الفيديو ده انا هفتح لك فيه مشرحة المبيعات وهوريك ليه مشاريعك ماتت وازاي تصحيها بكلمة واحدة. لو قلبك ضعيف او جاي تدور على سبوبة سريعة اقلب الفيديو ده لانه مش ليك. السعر 200 ريال، التوصيل خلال 3 ايام. موجود يا فندم. ايه اللي بكام وايه اللي؟ طب ما مكتوب في البوست، ايه الغباء ده؟ شفت المنظر ده؟ دخل 90% من خدمة العملاء في الوطن العربي. صاحب البيزنس بيصرف $10,000 على اعلان مع مشهور بيصور بفلتر، والزبون لما يدخل الخاص يلاقي روبوت بيرد عليه ببرود يخلي العميل يحس انه بيشحت مش بيشتري. عارف ايه الكوميديا في الموضوع؟ ان صاحب المتجر بيبقى قاعد يندب حظه ويقول لي مفيش تحويل والكونفرجن ضعيف جدا. يا حبيبي ما انت اللي قتلت الزبون بدم بارد قبل ما يوصل لسله الشراء. النهارده هعلمك ازاي تكون كلوزر قناص، ازاي تخلي العميل اللي داخل يسلي وقته يخرج وهو دافع ومبسوط وكمان بيشكرك. وهوريك سكريبتات لو قلتها لمراتك في البيت هتخليها تعمل لك الاكل اللي بتحبه وهي راضيه. تعالوا نشيل القشر دي ونبص على قلب البيعه الضايعه. في المبيعات في حاجه اسمها The Golden 30 Seconds او ال30 ثانيه الذهبيه. لو الزبون دخل سألك بكام ورديت عليه في ثانيه واحده بالسعر، مبروك، انت كده خسرت 30% من ارباحك. الزبون في السعوديه لما بيسألك بكام هو مش بيدور على ارخص سعر، هو بيسألك هل انت خبير في اللي بتبيعه ولا مجرد وسيط وواخد الصور من علي اكسبريس. والزبون في مصر لما بيسألك بكام هو بيسألك هل المنتج ده هيحل مشكلتي بجد ولا هتدبسني وهتجري. السر اللي ملوك البيزنس بيخفوه عنك هو انك تمنع السعر في اول رسالة. ايوه زي ما سمعت، امنع السعر عشان تبيع القيمة. دلوقتي انا هعرض لكم سكريبت الرد القناص اللي بدأت اطبقه في تحدي $100. السكريبت ده مش سحر، ده علم. انا مش جاي اقول لك اني عملت ملايين في يوم وليله، انا جاي اوريك السيستم اللي لو مشيت عليه مش هتحتاج تحرق ميزانيتك في اعلانات ملهاش لازمه عشان تجيب مبيعه واحده. هوريك ازاي تطلع الكاش المدفون جوه الرسائل الميته عندك في الخاص. ركز معايا في ال3 خطوات دول لانهم هم اللي بيفرقوا بين بياع الشنطه وبين مدير المبيعات المحترف. لما الزبون يسالك بكام، الرد القناص بيتكون من 3 حاجات: تحيه وسؤال استحقاق ووعد بالحل. هديك مثال عملي لبراند عطور مثلا. العميل دخل قال لك بكام العطر ده؟ الرد القناص: يا هلا بيك يا فندم، منور. ده التحيه. بس قبل ما اقول لك السعر يهمني اعرف انت بتدور على عطر للمناسبات الرسميه ولا عطر يومي هادي؟ ده تاني حاجه اللي هو سؤال الاستحقاق عشان اقدر ارشح لك اللي يناسبك وتدفع فلوسك في حاجه تثبت معاك فعلا. ده الوعد بالحل. شفت اللي حصل هنا؟ انت في ثانيه واحده تحولت من آلة صرف أسعار لمستشار خاص. الزبون هنا غصب عنه هيرد، ولما يرد انت بقيت المايسترو اللي بيقود البيعة مش هو. الحركة دي لوحدها بتفلتر لك الزبون الطيار اللي عايز يضيع وقتك وبتمسك لك الزبون الجاد اللي مستعد يدفع لو حس انك فاهم. شفت السرعة اللي كنت بقلب بيها دي هي سرعة العميل وهو داخل على متجرك. لو في خلال 3 ثواني معرفش انت بتبيع ايه وليه يشتري منك انت بالذات، مبروك، انت خسرت ضغطة كلفتك في الاعلان 2 أو 3 ريال في الهواء. اكبر غلطة بشوفها في متاجر شوبيفاي في السعودية او في مصر هي الزحمة. حاطط 50 منتج في الصفحة الرئيسية و3 صور متحركة بتجيب دوار بحر والزبون يتوه. والزبون لما بيتوه بيهرب. السر هنا مش في كترة المنتجات، السر في الوان برودكت فوكس. حتى لو عندك 100 منتج لازم تبين للزبون انك مالك في منتج واحد، وهو ده اللي هيغير حياته. والمصيبة الأكبر إن صفحة الدفع اللي تشيك أوت تطلب من الزبون اسمه وعنوانه ورقم تليفونه واسم جده الرابع وإيميله. يا حبيبي أنت بتجوزه بنتك ولا بتبيع له عطر؟ في السعودية الزبون عايز الدفع عند الاستلام أو قابل باي في ضغطة واحدة. لو طولت عليه هيروح يشتري من اللي أسرع منك مش من اللي أرخص منك. في مرض منتشر بين الشباب اليومين دول اسمه لعنة المثالية. يقول لك يا محمد أنا مستني أجيب مايك احترافي عشان أبدأ أصور، مستني أعمل لوجو ب $500 عشان أفتح المتجر، مستني اللحظة المناسبة.
مفيش لحظة مناسبة، اللحظة المناسبة دي كدبة اختراها الفاشلين عشان يبرروا قعدتهم على القهوة. أنا بكلمكم دلوقتي من تحدي $100 وبقول لكم أنا بدأت باللي في إيدي، بالموبايل اللي في جيبي، بالمعلومات اللي في راسي. أنت مش محتاج ميزانية لافرن عشان تبيع عطر، أنت محتاج صدق يوصل للناس. تعرف إنك ممكن تبيع أول بيع عليك النهاردة من غير متجر أصلا؟ أيوة، البيع بالكلمة. ادخل على جروبات منطقتك، ابعت لبراندات صغيرة، قول لهم أنا هرد لكم على الرسائل الميتة وهاخد عمولة على المبيعات. البيزنس مش برستيج وصور على انستجرام، البيزنس يعني حركة. اتحرك بالمتاح، والاحترافي هيجي مع الكاش. لو استنيت تبقى كامل عشان تبدأ هتموت وانت كامل بس جيوبك فاضية. دايما بيجيلي السؤال ده، يا محمد اشتغل في السوق المصري ولا اهرب على السوق السعودي؟ السوق السعودي حاليا هو منجم الذهب، القوة الشرائية مرعبة والناس هناك بتقدر الجودة والخدمة السريعة، لكن المنافسة هناك شرح برح لو مش داخل بوعي. السوق هيبلعك في ثانية، والسوق المصري هو مدرسة المبيعات. الزبون المصري أذكى زبون في العالم. لو عرفت تبيع لمصري انت تقدر تبيع الهوا لأي حد. في مصر السر في الفهلوة، الشطارة، بناء العلاقات. الزبون بيشتري محمد القفاص قبل ما يشتري المنتج. السر اللي محدش هيقولهولك هو انك تعمل ميكس. استخدم صبر وشطارة البياع المصري مع رقي وخدمة السوق السعودي. انا في تحدي $100 قررت استهدف البراندات السعودية بدماغ مصرية. ليه؟ عشان البراند السعودي محتاج بياع حريف يقفل له البيعة بكلمة، والشباب المصري محتاج سوق قوي يقدر قيمته. لو انت في مصر ما تحبس نفسك في ال100 جنيه وال200 جنيه، افتح شباكك على الخليج بس ادخل بأصولهم مش بطريقتك. والنهارده هوريك ازاي تظبط اعدادات متجرك عشان تستقبل زبون من الرياض وانت قاعد في الزاويه. فيديو النهارده خلص، بس حياتك المهنيه ممكن تبدا اللحظه دي. انا مش هقولك اشترك في القناه عشان الارقام تزيد، انا هقولك اشترك لو انت فعلا عايز تكون تاجر بوعي. لو زهقت من السبهلله وعايز تبني بيزنس حقيقي يشرفك ويشرف اهلك، انا مكمل في تحدي $100 ومكمل في كشف كل خرم بيضيع مبيعاتكم. الرحله دي مش سهله وفيها احباط وفيها ارقام بتنزل وارقام بتطلع، بس العبره للي يكمل للاخر وهو فاهم اللعبه صح. لو الفيديو ده فرق معاك لو بمعلومه واحده، هطلب منك طلب واحد. اكتب لي في التعليقات انا بدات بوعي، وقول لي ايه اكتر مشكله بتواجهك حاليا في البيع. انا هرد على كل واحد فيكم بنفسي، مش روبوت اللي هيرد. محمد القفاص هو اللي هيكلمك. اشوفكم الفيديو الجاي، وما تنساش الرزق بيحب الخفيه بس البيع بيحب الوعي. السلام عليكم.